السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة جديدة. غرزتي غرزة الصدفة البسيطة، شكل من أشكال غرزة الصدفة لكن جميل جدا وفي نفس الوقت سهل وبسيط. الغرزة بتاعتنا النهاردة ممكن نشتغلها بلون واحد أو بأكتر من لون زي ما هنعملها النهاردة، وكمان ممكن نعمل منها إيه، نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا. لو هتدخليها في المفروشات ممكن تعملي منها مفرش سرير أو بطانية بيبي أو مفرش سفرة قطعة واحدة، لأنك طبعا مش محتاجة تعملي وحدات وتشبكيها مع بعض. ولو هتدخليها في الملابس تقدري تعملي منها بلوزة، فستان، بلوفر، تقدري تعملي منها كوفية، شال مستطيل، طاقية، تدخليها كمان في عمل بوت، تدخليها في اي حاجة انت محتاجاها. حتى كمان لو حابة تعملي منها شنطة، يعني نقدر نستغلها اكتر من استغلال. هنستخدم فيها طبعا اي نوع من الخيط المتوفر عندك. هستخدم خيط مائل للسميك، هو يعني بصوا اكبر من المتوسط بس بدرجات بسيطة، مع ابرة رقم 4 مليمتر. عدد السلاسل الخاص بغرزتي النهاردة هو مضاعفات رقم 6 وبس، ولا هزود عليها ولا هنقص عليها. يعني لو قلنا 6 6 6 6 6 فقط لا غير، وهبتدي اشتغل غرزتي. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي نشتغل الغرزة بتاعتنا. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية هبتدي بقى نرتفع مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 6 زي ما اتفقنا مع بعض. ازاي بنعمل سلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط واخرج منها. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني، 1 2 3 4 5 6، وهكذا بفضل 6 6 6 6 لغاية ما اوصل للمضاعفات اللي انا محتاجاها. كده بقى معايا 36 غرزة، يعني ضاعفت عدد الستة معايا 6 مرات. 6 في 6 ب36. هنشوف بقى دلوقتي هنعمل ايه. هسيب كام سلسلة من السلاسل بتاعتي؟ هسيب 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي رقم 9 هدخل وهعمل غرزة حشو. طيب بعمل الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل الغرزة رقم 9 بتاعتي في الحلقة الخلفية الباك لوب، ألف الخيط وأسحب وأخرج. كده عندي على الإبرة حلقتين، هلف الخيط وأخرج منهم. كده بعد ما خلصنا سيبنا 8 سلاسل، ورحت في رقم 9 عملت حشو. هعمل سلسلتين، 1 2، هسيب زيهم من تحت 1 2، واروح لرقم 3 واعمل عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى 2. هنسيب بقى من تحت 1 2، وهدخل الفراغ بتاعي رقم 3، ألف الخيط وأسحب وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج منهم. ارجع سلسلتين، 1 2، هسيب زيهم من تحت 1 2، وهدخل اعمل غرزة حشو. مرة بعمل حشو، مرة بعمل عمود، مرة بعمل حشو، مرة بعمل عمود. لكن ما بين كل عمود وكل حشو باخد سلسلتين من فوق، 1 2، وبسيب زيهم من تحت سلسلتين. هروح في المرة دي بقى اعمل عمود، سلسلتين، 1 2، واسيب زيهم من تحت 2 1 2، واروح اعمل حشو. وزي ما اتفقنا مع بعض، مرة حشو مرة عمود، مرة حشو مرة عمود. في النهاية طبعا هيكون معايا نفس الشكل ده زي ما احنا شايفين. هكمل لغاية النهاية وارجع لكم. في نهاية السطر بتاعي بعمل غرزة عمود بلفة، لاني اخر حاجة كنت عاملاها حشو. بسيب 1 2، وطبعا اخدت سلسلتين من فوق، وهروح اشغل عمود بلفة 1. برتفع سلسلة وبكمل بنفس اللون السطر اللي جاي. في الفراغ الاول فوق العمود الاول بدخل اشتغل غرزة حشو، عشان كده ارتفعنا سلسلة واحدة بس ارتفاعها. مش هاخد اي سلاسل من فوق في السطر ده. هروح بقى دلوقتي هسيب سلسلتين واروح الف الخيط على الابره، وزي ما احنا شايفين مكان غرزه الحشو بنزل تحت حرف الفي للضلعين بتوع الغرزه بتوعي، واشتغل 5 غرزه عمود بلف. 1، تاني في نفس الفراغ، 2، تاني في نفس الفراغ، 3، 4، 5. 5 أعمدة بلفة داخل نفس الفراغ اللي فوق غرزة الحشو اللي كانت عندي تحت. بسيب السلسلتين وفوق العمود اللي كنا شغالينه تحت بدخل وبعمل غرزة حشو. هرجع تاني، هلف الخيط على الإبرة، هسيب السلسلتين واروح فوق غرزة الحشو واشتغل 5 غرزة عمود بلفة. 1 2 3
4 5. بعد ما عملت 5 عمود في فوق غرزة الحشو بسيب السلسلتين عفوا، وباجي فوق العمود بلفة بدخل وبعمل غرزة حشو، ولغاية نهاية السطر ده اللي بكرره، اني بروح فوق الحشو بعمل 5 عمود وفوق العمود بعمل غرزة حشو، ما باخدش اي مسافات او سلاسل ما بينهم. هكمل السطر لغاية النهاية وارجع لكم. في نهاية الراوند بتاعي بعد ما خلصت خلاص اخر 5 غرزة عمود بلفة، هسيب بقى من تحت 1 2 وفي رقم 3 هدخل وهعمل غرزة حشو. طيب لو بكمل بنفس اللون هسحب الخيط من الحلقتين دول بنفس اللون. لو هضيف لون جديد هخلي اخر حلقتين معايا وابتدي اسحب اللون الجديد، بعمل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. هنرتفع في السطر الجديد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هلف شغل الناحية التانية. في تالت عمود بلفة انا عندي هنا 1 2 رقم 3 هدخل وهعمل غرزة حشو، سلسلتين 1 2 فوق غرزة الحشو هعمل غرزة عمود بلفة، سلسلتين 1 2. تاني بردك في تالت عمود بدخل وبعمل غرزة حشو، سلسلتين 1 2 وفوق غرزة الحشو اللي كانت تحت هعمل غرزة عمود بلفة، سلسلتين 1 2. في تالت عمود بعمل غرزة حشو، 1 2 سلسلة، وفي غرزة الحشو بعمل غرزة عمود بلفة، وبكمل لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة، سلسلتين، في تالت عمود بعمل حشو، سلسلتين، نروح نلف الخيط على الإبرة وفوق غرزة الحشو بدخل وبعمل عمود بلفة، سلسلتين، حشو في تالت عمود، سلسلتين، وهنروح نعمل عمود بلفة فوق غرزة الحشو الأخيرة، سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغل الناحية التانية فوق أول فراغ بشتغل غرزة حشو، ما باخدش سلاسل، بلف الخيط على طول وهسيب بقى سلسلتين اللي تحت واروح فوق غرزة الحشو واشغل غرزة صدفة مكونة من 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. فوق العمود هنشغل غرزة حشو، بلف الخيط على الإبرة فوق الحشو بشغل 5 عمود، وخلاص في السطر ده ما باخدش سلاسل خالص، 1 2 3 4 5. بس بنسيب السلسلتين اللي تحت، يعني ما باخدش سلاسل من فوق لكن بسيب السلاسل اللي تحت، واروح للعمود على طول واشتغل، واروح للحشو على طول واشتغل. فوق العمود بشغل غرزة حشو، فوق الحشو بشغل 5 غرزة عمود بلفة زي ما احنا شايفين. في نهاية السطر بتاعي هنعد بقى 3 سلاسل ارتفاع، في تالت سلسلة عفوا بنعد من هنا 1 2 3 1 2، وفي رقم 3 بدخل وبعمل غرزة حشو، وبردك في رقم 2 بنغير اللون، بسيب اخر حلقتين وبسحب الحلقة الجديدة منهم بالشكل ده. هنرتفع 1 2 3 4 5، بلف شغل الناحية التانية، هنسيب 1 2 ونروح للعمود رقم 3 وبعمل غرزة حشو، بعد كده سلسلتين 1 2، هروح فوق الحشو اللي تحت نعمل عمود، وهكذا بفضل بقى سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، سلسلتين حشو، سلسلتين عمود، والسطر اللي جاي بيكون تكرار للسطر طبعا اللي فات. هما سطرين اللي بكررهم الاول والتاني، لكن طبعا عشان الاول بالنسبه لنا بيكون شكله مختلف شويه فهنقول التالت والرابع عشان تكونوا ايه الشكل واضح معاكم ومظبوط. دي كانت غرزتي النهارده، غرزه
الصدفة البسيطة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وانها تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.